يوم تاع لينا خرده، كل يوم. هاك شوف، ها مالك ورينا هنايا. عندك خويا، عندك حوت يتفتت غير واحده، تقول gâteau sec. انا نطيب هنايا والتواليت عندك وين؟ لا اله الا الله. في وسط الدار. عندك كرايه مقطوعه، انا صاحبي ما ديت والو من عند الدوله. هذه عيشه خويا، انا في بلادنا وانا معذورين. شوف ولد عمي، شوف تو ما عندناش في الناس، طب الشمعة مسكين. من حقنا ندو، هذه هي الجزائر الجديدة. عندي ربع عمومي شهداء وجدي combattant وبنت وهران، قسما بالله من ساعة دار هنا في وهران ولا ديتها. بنتي عندها 19 عام ونقعد انا هكا في فوضى ولا نكري. اخويا كي دايرين، شوف بينا كي داير، شوف رانا حامدين ربي ونقولوا معليش وزيدوا دروك راهم يخرجوا فينا وحنا بوليداتنا وعندنا بصوص ويقروا هنا كابرين هنا. انا زايد في هذا الحوش ثاني. انت زايد هنا؟ وزيد انا في الحوش، عندي 47 عام في الحوش، ما ديت سكنه من عند الدوله، ما شفت والو، مازال ما شفت والو من عند الدوله. ما داي والو في حياتي، 54 عام ما دايش 1000 من عند الدولة انايا. هادو صغار وين يروحوا؟ شا ذنبهم؟ ما عندهمش وين يروحوا، ضلوا يتباكوا كي جوانا la police وكاع، ضلوا يتباكوا لي، كل يوم يخلعوهم لي، كل يوم يجيني واحد الكرطاس بغيت تخرجوا، راكم خارجين، اليوم طردوكم، غادو يحوزوكم. وين يروحوا هادو مساكن؟ بسم الله، السلام عليكم خويا. شوف انا الحيط كاع طايح عليا انا، شوف ولدي بغيت من يدي ها وبالبومبا ثاني، ها شوف هنا، شوف هذا الحيط كاع طايح عليا، هذا هنا كان عند l'ampoule. هذا الحيط طاح عليك؟ واه. شوف كيما هنا، ادخل شوف، ادخل معايا هنا، هاي دار حاشا خوالك وحاشا المسنتين، هاي تواليت وين ما ترقد وين ما تواليت. وزيد شوف كوزينه هاي، حامدين ربي ونقولوا الحمد لله، هما يخرجونا منا، ما عندنا وين نروحوا احنا. ما زيد انا واحد، شوف شوف، روح انا غير شوف لا ثاني كوزينه كاع طايحة عليا انا. هاي الكوزينة كي دايرة، هاي خويا، شوف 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 بلاطو كي داير. وما تطلع علينا بس يغطوا ما نكذبوا عليكم. هاك شوف فيها، مش نكذبوا عليكم. هاك شوف الحديد راهي يبان، عندك حاله كي راهي دايرة. غير انا صابرين وصايين، ما انا طالبين والو، طالبين من السلطات المحلية تدخل في هذا الامر. ما انا لا مظاهره، ما درنا لا زكاة لا والو، انا بالتي هي احسن. ادخل ادخل بعد، عندك خويا، عندك هاك شوف، هذا غير بلاطة اللي مدرقينه. عندك هنا الباب اروح، ما عندناش وين نروحوا. عندك خويا، عندك خويا، هذه حاله هذه. الله يشوف فيك تبون دروك، شو تقولي له؟ نقول لها عمي تبون، راك تشوف فينا، انا معاك، حنا ولادك، حنا ولادك نتابونا، على بالنا بلي ما غاديش تسمع فينا وما غاديش تقيسنا. هادو وين يروحوا؟ انا بنت وهران، بنت الجزائر، عندي حق ندي نسكن هنا، عندي حق ندي نسكن، ماشي لينا همله هادي يرقدوا برا. رانا معاك وين ما غلطت، رانا معاك، العهده التالية هذه رانا معاك فيها، بيك وبلا بيك رانا معاك. ما عندناش كي نديرو، تاع وين نروحوا؟ وين نروحوا؟ قلنا غير وين نروحوا؟ راهم يحاوزوا فينا، كل يوم يجيبوا لنا واحد، خرجوا خرجوا خرجوا. وين نروحوا؟ نديروا باطين برا، نديروا كيتو حنا، وهادو رانا ما مش عارف سيدي كي راهي بانت لهم، بانت لهم normal. نرقدوا برا، نرقدوا برا. est-ce que خلي قلبك انت ترقد وهادو يرقدوا برا؟ ترقد انت في دار وتتغطاو كاع وهادو يرقدوا برا؟ يخلي قلبك، على بالي بلي ما يخليكش قلبك، ما يخليكش قلبك. وتبون راه يقول باللي كل جزائري مبدا السكنة عنده الحق في بلاده يدي السكنة. انا دوك مي ما عنديش الحق في بلادي وندي السكنة في بلادي، وين نديها؟ نروح لاسبانيا ولا فرنسا؟ ما يعطيها ليش. وانا بنت ancien مجاهد، انا بويا حارب على البلاد ومات عليها، ايا ماني ساويه والو من هذه البلاد.